السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة انتم جميع الاهل والاحبه يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم اخرجني من حولي وقوتي وادخلني في حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اصلح لي شاني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين. اللهم امين يا رب العالمين. نهار جديد وفيديو جديد. توحشتكم البنات وجيتكم من هذه النواره اللي شريتها. بديت لكم الفيديو بالطاقة الايجابية. راني نهتم بالنباتات بزاف في داري وبديت نشري، فهمتوا؟ يعني خاطر اللي فاتت جاب لي ابو اياد وهذه رحت شريتها البنات. المهم طلبتوا مني كرتونة رمضان كما يقولوا، فجيتكم اليوم بهذا الفيديو. سمحوا لي كنت نصور في الصاله، عاودت وليت شاء القدر باش نجي للكوزينه. المهم شوفوا داري نوجد رمضان ونفرح، انا نفرح في قلبي كي نوجد رمضان، يعني واحد الفرحة شنو نقول لكم. بغا كاين بغا ما كانش، يعني فهمتوني، يعني يغيبوا يحضر البنات، فهمتوا؟ فالحمد لله ربي يوسع عليا وعليكم ان شاء الله. شا جبت؟ شفتوني شا جبت معايا من الجزائر. bon هذا السفه الطعام باش نديره سفه، هو متوسط ماشي رقيق، بغيت باش نديره سفه في رمضان ان شاء الله، نديرها على زوج خطرات ولا مع اللي ولادي راكو عارفين ما يصوموش، الصغار ياكلوا، فهمتوا البنات؟ نديرها في السهرة، انا ما نتسحرش بها البنات. المهم وراني السكر هذا، وجبت تاني دسيت، راكو تشوفوا الروز، راه عندي 2 كيلو سكر، ومن بعد نزيد عليها وزوج كيلو روز تكفيني البنات. باغي نزيد غير بسماتي ندسه. وهاد القهوة البنات راه باقي لي 3 قوابس، راكو تشوفوا 3 علب صاي، هادو ربتهم ما يعاودوش، ما نعاودش زعما كي نخص نبغي نشرب، راكو عارفين مازال رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، يجي يدخل علينا بالخير والصحة والبركة ان شاء الله علينا وعليكم يا ربي. كي نخص القهوة نشري. شوفوا هذا المصروف، هذا الدقيق، هذا السميد مع المصروف تاع الشهر اللي فات اللي شفتوه البنات، شاركته معكم، ما درتش به حتى حاجة البنات، فقسمت نصه presque، نصه اكثر من نص دسيته، ووريتكم هذيك القابسه تاع الدهان. وهذا الزبيب اللي شريته لي ميمتي، انا نبغي الزبيب بزاف في رمضان ونبغيه البنات بايت، فهمتوني؟ والبرقوق تاني نبغيه بايت. هنايا البنات عندنا البرقوق كيما دروك زعما كان يجي في خاطري نروح نبغي نشريه ما كانش، نلقاوه غير في رمضان، فهمتوا؟ ما كانش كيما الجزائر عندنا حنايا، وقت اللي يجيك ضيف تروحي تجيبي، بغيت ديري طاجين حلو ديري له طاجين حلو، هنا لا. فالحمد لله هذا دوك نزيد عليه، نزيد غير البرقوق والمشمش، ما غاديش نزيد الزبيب، الحمد لله هذا يكفيني. وشريت ال flan هذا راه في شعال ملي شريته راني دساته. هذا هو ال flan المخير اللي هنا في مصر ما كانش، يعني هذا هو المخير تاع ال flan caramel. كاين انواع واحدة اخرى وسييت وجربت مشي شابين، هذا هو اللي بنين. وهذا جبته، هذا هو ال flan الوحيد اللي جبته من الجزائر تاع الشوكولا، راه مدسوس البنات، قلت تاني في رمضان ان شاء الله نديره ان شاء الله. وبالنسبة لفاطمي اللي قلتي لي est-ce que جبتي التشيشه من الجزائر، نقول لك واه اختي سقسيتيني في live وقلت لك واه جبتها، هي التشيشه هذه تشيشه جبتها لي اختي من مشريه. المهم هذه تكفيني وتقعد، انا ما نكونسيميش اللي كسموه، ما نستهلكش الحريره بزاف في رمضان البنات. المهم جيتكم للزيت اللي درت معاه تحدي البنات في هذا الشهر اللي فات، شفتوني من جبته مع المصروف، قلت لكم بغيت ندير تحدي مع نفسي، قلت درت تحدي باش ما نقليش نهائيا في هذا الشهر. قلت انا نستحفظ، ممكن قليت مرة ولا مرتين منه، ما بخلتش على روحي ولا البنات. المهم انا ما بغيتش نكثر القلي في هذا الشهر اللي فات باش تشوفوا وين راه واصل. القلي اصلا مش صحي لا يوطرو ونص، فقلت نوفر. فاليوم راه ال premier راني ندير لكم، انا راني ندير لكم في هذا المونتاج اليوم premier décembre، غادي ان شاء الله. يعني انا normalement اليوم ولا غدوه نروح نجيب المصروف تاع الشهر، فهمتوا؟ هذه توخر البنات صاي. شفتوا البنات انا ما نروحش نشري ونجيب وندس هذا الرمضان، فهمتوني؟ كانت فيا نشري يوطرو هذا بصح باش نشري 5 يوطرو ولا ندس هكا، لا. نقول لكم انا شا ندير. كنت كي نشري مصروف تاع الشهر ندير قرعه. كيما هكا تاع 5 ولا تاع 3 ولا، وندسها ونقعد كي نقولوا نقلع من هذيك فنجان زوج كاس ونحطها في ديك القرعة. فهمتوا البنات؟ هذه هي انا الطريقة نتاعي، نوخر من اللي عندي، هذه هي. فهذا باذن الله صاي غادي يرتفد لرمضان ان شاء الله. وكي نعاود نزيد نروح نصرف هذا الشهر ان شاء الله نشري يوطرو نوخره، على خاطرش رمضان البنات صاي قرب، ما باقيلاش بزاف. فباقي لي تاني الفارينه لازم نشريها قبل رمضان. نقول لكم علاه، خاطش حنا عندنا تغلى بزاف في رمضان، تغلى في العيد هي والسكر. فهذا هو زوج صوالح اللي باقي لي باش نزيدهم، واي حاجة نزيدها راني نشاركها معكم. بالنسبة لهذا السكر، هذا السكر كانت خطره شافته لينا وقالت لي الكاسي تاعكم سكر كاسي كبير. بغيت نقول لك هذا السكر مخدوم في مشريه، يعني تاع اختي هي اللي جابته لي، فهمتي، مخدوم في الدار، يخدموه في تاع la glace هذاك، فهمتوا، على بها يجي كيما هكا، وفي les gobelets وكل شيء. المهم هذا تاني ندسته رمضان ان شاء الله. سما يعني السكر راه عندي، دوك نزيد باش نطيب العسل ان شاء الله. العسل نطيبه قبل رمضان ان شاء الله، ونشارك معاكم ان شاء الله باذن الله يا ربي. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، ونكون خفيفة ظريفة عليكم. وما تنساوناش ال j'aime وال partage البنات، والتعليق يكون شباب حلو سكر كيما نتوما. وبالنسبة لبنات للتوابل راه عندي جبت بالزيادة، يعني غادي نشري غير حاجة قليله. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وسلام في فيديو جديد ان شاء الله.